وأخيرا حدا سأل رأيي. هيدا ال series كنت كتير حبه، وعارف ليه وقفت للصراحة، بس اليوم رح رجعه. فتت على الحساب اللي دايما بروح عليه، بحط اسمه هون، بعتقد اسمه Angel EM شي ناسي، بس بحط لكم الاسم هون لنشوف العالم عن شو عم تسأل واعطي رأيي، مع انه في بس حدا واحد سأل. Okay، اول شي محتارة بين هول اثنين جسدين. بامريكا في محل دولار اسمه Dollar General، وبس شوف هذا ال logo DG بتخيل Dollar General، ما بعرف ليه. فهيدا ما حبيته، ولا حتى حبيت المسكة، ما حبيت في شي. هيدا احلى بكتير، it's more classy. اذا بدي نقي بيناتهم نقي اول واحد. بعدني لهلا ما بفهم كيف في عالم بيشتروا shoes جاي وسخ. بعدها هلا ما بتفوت براسي. لو كان مريح شوي بفهم، بس رفيقتي عندها اياه وقالت لي منه مريح، ف ولا واحد. هو كمان ولا واحد. هود النوعين من ال jewelry من ديور او شانيل او اي شركة، هود اللي بيسمون costume jewelry. اذا بتفوتوا عليهم بتشوفوا مكتوب، بعتقد على اثنيناتهم مكتوب انه painted brass او شي هيك. Brass هو نحاس. كمان هو منن لولو، وهودي منن الماس. بكون عم تدفعوا ميات الدولارات، امرار بيوصلوا لالافات الدولارات، ما عم بيطلع لكم لا ذهب ولا الماس ولا شي محرز. يعني I don't know، ما كتير بشجع العالم انه يشتروا تقليد، بس هو اشتروا تقليد. Next، my favorite jewelry brand اللي هي كارتيه. اسأل إذا بتاخد هيدا ال love ولا هيدا juste un clou، شو اسمه، مسمار. هلا هودي الحجم الكبير هيا باخد لو كنت أنا محلها. السنة الماضية على العيد شريت لحالي هودي الحلق من كارتيه. لأقرب شوي. Okay، جبت لحالي هول الحلق، هو بيبيعوهن بالوحدة، يعني اشتريت حلقين لحال، فما تنغشوا اونلاين. الصغار مع انهم كتير مريحين، حلوين وكتير هيك ناعمين، I love them. من لما اشتريتهم لبستهم كل صيفية. شرحتهم وقت الخطبة لأنه اجاني هو، كنت مسافرة، شرحت هو لأنه الموت كنت خايفين عليهم ولبست هو. وبس رجعت على كندا لبستهم هودي يمكن، ما بعرف، يمكن يومين maximum، لانه شو صار معي، كل ما بدي البس كنزة صوف، كل ما بدي البس طاقية، كل ما بدي اعمل اي شيء يعلق، لانه ما تنسوا انه هيدا مسمار، هيدا ابدا منه عملي للشتوية. بس كمان بعرف انه مش كل العالم عايشين ببلد مسقعة مثلي، ف ما بعرف، كرمال هيك محتارة. عارفة شو رح قلكن شو في on my wish list؟ بزيح أنا شوي. في هودي نزلون جديد، عموت فيهم. Okay، بيجي love earrings بس عليه وحدة تانية، ففيكن تلبسوه وحدة بس لحالها يكون هيك صغير، أو فيكن تلبسوه اثنين يكونوا هيك مدندلين. I love اشياء هيك انه فيكن تستعملون كذا بطريقة. ما كتير جاوبت على السؤال، حيرتك أكتر ما انتي محتارة، sorry. آخر شي بدي أقوله، في كتير عالم عم بيسألوا عن مسيكا. بس بهيدي الصورة في وحدة، الأزياح اثنين، واللي تحت ثلاثة عم بيسألوا عن مسيكا. بترجيكن please please ما بقى تشتروا من عند مسيكا. هلا صح.